هاد السوق هذا كاين في باريس وفيه شي اثمنه ما تفهموليش كاع. ملي كتدخل ليه كيكون صاحبك راك غير في المغرب، حيت غادي تبقى تسمع غير الدارجه. ولا ما تيقتينيش، ها انت اسمع. شحال بطاطا اخويا؟ وتخيل معايا لقيت الفريز كيلو ب 4 اورو. والبنان. اورو الكيلو. هادشي عندهم رخيص انا يا اخي. الا كنت عايش في فرنسا هاد الاثمنه صعيب تلقاهم في les grandes surfaces. ها انت شوف الاثمنه اللي في هاد الطبله. Toute la table 1,50. Juste ال clémentine 2,50. Voilà. و après الطاولة كلها من اول ال courgette لغاية الباستيك 1,50. Fraises, les deux fraises على 2 اورو. ونجيكم بالاخر، كيما لقيت هاد الطبلة رخيصة لقيت بزاف طبالي غاليين. داكشي علاش قلب على راسك. زيد عليها هاد السوق صغير شي شويه، ولكن كنت مشيت بالثلاث قالوا لي الحد كيكون عامر بزاف، ولكن انا ما مأكدش من هاد القضيه. الناس اللي مولفين كيمشيو يخليوها لنا في commentaire، وما تنساش دير abonner الا بغيتي ما تزكلش les bons plans اللي كندير. وهاد البلاصة راها جات في نونتير. تهلاو.